يرزي غورا يا رورا شباب سلاح ملاك تغدي مسلم رايح فود نوفاتينو يقلي نرسي غورا يا الغورا شباب سلاح ملاك تغدي مسلم رايح فود نوفاتينو سدنوفات سقوف الضيمة كنلي يبردني وتشرنا تسافر يومنا وسوين تفكير يا صغير تتدوم تودا صريغور تسلوم ثودا مرق فيلا صيدي الماسي يا قليل نرسي غبورا غرورة تسمعي تاقي يا الغورا كفاينو سلاح ملاك تغدي مسلم ولا يعفون بنوفاتينو يقلي نرسي غورا يا الغورا كفاينو سلاح ملاك تغدي مسلم يسوع المسيح هللويا ولا يعفون بنوفاتينو سردي وكنادي ملولا سينا منك يوزن في الليل لي غنوراك تماجي يا بابا مثلي سورة السيناء ذي الدنيا نادي تمصير بلا نقص اسمي كسنا أتو درزي وتبدلت ماضي يا قليل نرسي غورا والسنة كي قادن فدير ذا كورنار دفير فدير الساس نسلم ذينو غاف ظفراتي عفراني يخف فو ستا هكا ليبيتر زبرو شابيتر 6 ذا فدير اسلمذ فدير اسلمذ غاف ثي جينارا نج الشغال الشغال يموتن لي زوفر مورت لو رونونسمون زوفر مورت انج انا راه طرف الشغال يموتن يقلان ذا الشغال يخدم يوكن نتوسلك لما نكون مالا نخدم الشغال السان يفزن اخطر لسلكنا ينكمال ذي يسوع المسيح غاف وميداي سلموتيس حقو ينس
الحاجة تسنث الإيمان سيون نيلو ذو ثليث ذا فافات ذا ميث الروح القدس ضربين يون أكيد دينا ذي لهذاق ذيم يثدي قرا ذي لاث جديد الإيمان أنواث ربية كذا يتفرقوا سنة كي قاعدا بي اون بعد كملاد غاف غضاف في غضاصن نغد ثلاثة الصناف نوغضاس أغضاس ذي قوامان أغضاس ذي الروح أو أغضاس ذي تمس ما في غاد فكا قديم نظن هذا السكين غاد فرقا يذون غا فوس روسو ني فاسن لامبوزيسيون دي مان فوس روسو ني فاسن في فوق في الميلان هاد كشما ذكوين دينا اول سيدي ربي غفاين يانان ذي لهذا قديم ذوين يخدمن الويا نغي مقدمن ويذي قلان ذي المقدمين أكو ذوينين تيدير ذي له الجديد ذويني قلاق نكوني غسا أثني دير وكني وخير الحرام الخير ربي الله هذا قديم ضربي الله هذا جديد ضربي الله هذا جديد نوسكين على ماذا اسمه راديو لكن ربي نور يتفدي لنا أين دي قصد يذوم خاص ما إلا وذم يمخلف الله هذا قديم وكذا هذا جديد لما المقصود هيون غير واش تاكين غير توصل ايوا كنو اختارق انت راه ايوا كني نستخدم راه الامور فران للمقصود ان سيدي ربي خاطرين نزري باللي فران لان ويدي السلمه ذو كذا المقصود دنا واش كي قاعدين نسلم ذا الانجليز نوم كان كي ذي ليزاكليز كوايدي نقدش ناخي استخدام سيدي ربي ايوا كني نركز نكوني تثلينا سوذرتنا لإيماننا غفوال سيدي ربي ولكن يعني لي ذويذ أري الحون ماشي على حساب ليزيكسبيريونس نا تجربتنا على حساب لا مزمر غادي نيغ لا مود لا مانا أكن تفغوث لا مود أول ربي ذنتا وما راه غوال فلاس أري الحو ماشي غافين يخدمن يم ذا L'imposition des mains نغسرسو يفسن بلا شك أكن من لا نسرسو يفسن إلا وندا يسفك إلا وندا وريسفكرا ذو أكيد المقصود مي هو كانت توصل لغارتا قارد كفو اون كونكلوزيون أو ندير ذا شو إنو من نكوني ذوك مكانك ينغسل إنجليزا كي بيان يعقوب 14 سمحي 14 أو كذا 16 أنوالي إنك ما إلا يون سكون يهلك هذه السول يقدم هذه السول يمضبر أن تمزجيدها ضغي مضبر أن تمزجيدها أفضل غافو موضيني أتذهنن سزيت سيس من يسوع المسيح ركزت مليح يتكملوا ونسيد ربي قد تظليث من الإيمان أريس لكن أموضين أو ثاز تظليث من الإيمان أريس لكن أموضين أسكو يناد ذا سروسوني فالسن أراسل كنا موضين يناد تظليث من الإيمان هكا وأنكمل أين دي قروان سيدي ربي دونك تظليث أراس حلون أموضين سيدي ربي غاثي دي كس غاثي دي السنكرس إلى حلانينس ما إلا يخدم الذنوبات إلا ذم ذنوب إلا ذي الذنوب سيدي ربي أسيافو الذنوبات نس Dès ce verset 14, il est qu'il appelle les anciens et que les anciens prient pour lui en loignant d'huile au nom du Seigneur. Il est 6 من يسوع المسيح. ما إلا نستخدم يفسننا إكسانا زال ماشي يفسنيك لما نذ الإيمان إنك إتساذ قوال سيدي ربي السيدي اسم يسوع المسيح. توفق مية نورمالمون هلا دواكي كانت كيشوفوا ذا سكان باسكو بعد دوالا غار تاكارا ابي قارك دي صدرتي 16 قريت دنوفا ثنوان واغيوا زالت وادي زال ايوا كان اتحلوم دونك زمر غاف زالا نبلا ما سير صغيفا سنيو اتظلم اتحلوم وادي زال غافا يتكمل تنقطع كيف هذا ركزا فلاس انك تظليت الحراره نحقي ثسان ثزمرت هذا دير سرير غار الله اقديم أنوالين إلويين 16 21 إنك هارون يسرس يفسنيس غافو قرو نقل واش إلا يدرن نقل واش كين يدر ضغان يقراد دنوفات نواثي صراعي الأرك اللي ذي السياث انسن ذين سويس خسرن غال جهة نسيدي ربي يسرسيثن غافو قرو نقل واش نيم أديوي غاقل واش
ضغا هارون هذه السرسيفة سنيس ودي قرين غافو قرونوق الواشني دنوفات أكن وث إسرائيل إذا مرحلة هذه السادة سطول بواس مزمر هادين هكا دنوفات السيات وث إسرائيل أكن ملانت ضم بعدينك ضغا أثي قشا غارون ظروف أثي وين غار فران مكان أندان إجلان أندي جلان أندي تنجمان وث إسرائيل صدق قيضون سن زمرات المعسكر نسن ذكم كان عندي تيلين كون ظروف لما انا فرانو كان عندها تيلين اثياوين يون ورقاز اثي السوفا واثي الزان اكين اللي شارع نتوفغ الدنوب سيجر واثي اسرائيل غار ظروف غار ظروف فاوديني غاين نسان ذي لهذا قديم ذي التصويره باين ديوسان ذي لهذا جديد يرنا سوذم ينكملن سيتادير افيك بيرفكسيون سي بارفي يوسان ديال المسيح وكذا السنكمال الامور يدي قصد سيدي ربي غيثالسان سنكمال ينس يستخدم في اسرائيل ذي لهذا قديم يوكن هذه ربي اجدود ينس يوكن كوني غنفهم باللي هذا قديم التصويره بين يدي الدون اريس نكمال المسيح نادد دمن هذا من اقل واشني اثاوين غارون ظروف ذي توافق تساوي 20 ساشرا الميد 11 اكزود 29 دو 10 à 11 إناس أداويض أزقرنين زداث نقضون نتمليليث ضغا هارون ذو الرويس أذ السرسني فسنا سنغا فقرون وزقرنين أذ زلون أزقرنين إيوشو إيوسفل زداث وقضون كين زداث سيدي ربي غار تبورث نقضون أن تمليليث يتكملون بعد أول سيدي ربي سفهمد إيوشو أسفل أكيم إلى فوق الدنوفات يرنا يوكل سيدي ربي أثلاوي هارون وكذو رويس ديلين توثم سيدي ربي زداث وكدود إلا كنفهم الشغل سين الشغال إساني لاويين ذي لاه أقديم إلاويين ذي لاه أقديم ذنوثني يكتفداذن زداث سيدي ربي سيس من وكدود لما نظني نسانو من نظن ذوذ من ربي غير زداث وكدود نواث إسرائيل إلاويين الشغل نسن ذي سنة غمار في غمار تم زواروث هذا مسلاين هذا الشفعا هذا الظلن سيس من وكدود اسمح ندنوفات زداد سيدي ربي ذو قرين دنوفات ذا غني نسانو من نظن إلاويين إيوكن عيناد طفن صغور سيدي ربي ذي لي كوموندمون ذي لي برانسيبت القوانين ذواني دي كفاد يخدم سيدي ربي أثي دينين وتسلم ذن إيواث إسرائيل نفهم فوالا توكين الشغل نلاويين ذي لاه أقديم إن كوني غساكين كيف ذي لاويين سوذ ما جديد أمين أنا نقول باللي ذا لاوي ساكي سيتان ليفيت أقلاوك ذي لاويين أمين يقردوا أن سيدي ربي يكونوا ذي مقدما إلا كتسمن ذاك ما بليكش ذي مقدم ميلاويين أوريف نرى 11 لا راشني فهاد سنة تشيونك فهاد دينير سيدي ربي ما يختار إلاويين نغلا راشن إلاويين لا تريبيو دي ليفيت ماشي غا خاطر يحارشن ماشي غا خاطر ذي مقدسن كثر ماشي غا خاطر يفهمن لا ما نذ الاختيار سيدي ربي يفدن غاف العناياس فهاك دينير ما إلا غسان سيدي ربي يختاريك وكنا تفضل الزداثس السغافيس من وكذوذ فهاك دينير وثي فضارث مثلنا في السماثين ما اللي اختارك سيدي ربي وكانت تسيلي ذا مسلاي ذوال ذي اللي شارع سيدي ربي غير وكذوذ ماشي تيفني تيفض وياض لما نضل الاختيار سيدي ربي هوياس امين. Bien, donc nombre 8, de 9 jusqu'à 12. Tu feras approcher les Lévites devant la tente d'assignation. Inès sur les Wath Israël, Inès تقرب الزداثين زداث تبورث ان نمكن نوقظون ان تم ليليث سيقار وول سيدي ربي تصدث 11 هناك هارون ادياوي الويا امسفل زداث نضق مكان وث اسرائيل اثن السقدش اذيلين ذي القديش انو ذا سيدي ربي يدي اختارني لاوين الناس دغاني لاوين اني غنسرسن يفاسن سن غافو قرون وزقال دغا هارون دي يقدم اسفلكيم الى فو ندنوفات اين يسد يقدم اسفل نظن ينكملن دغا غادي السرس مزما الدنيا غادي يختار الى وينكي اذيلين ذقم كان مزمرا الدنيا بكذوذ ان سيدي ربي ذا الاختيار الى وين سان الشغل
باش كان وكنا نفذو سيتا زوارها باللي ذي لا هذا قديم سيدي ربي يختار وذمكي شو وكنا ذي فو دنوفات إيواث إسرائيل كنا يوثني السنكارا وركنا هنا لما نغذو ذم نضس المذي بين دي قصد أث يخدم ذين انتي دير نكوني السان ذي يسوع المسيح لفان دي غتوليم ذي نومبر 9 14 اتوليم باللي سيدي ربي يقارد أنه اللي كان نومبر 9 14 يقارد أول سيدي ربي يناس ذغا يناس لما نتصرغض فران نم كان ديت نجمان وث إسرائيل أتصرغض الجساكين أزقراكين سوينو كيسان فران عندي تشيلين وث إسرائيل يناس خطر ذسفل دنوفات ولكن يهضرد يس وأول سيدي ربي ذي ثفراتي عفرانيين 13 11 12 يناك وأول سيدي ربي كيما كان يسوع المسيح يناثف عند فران نمكان اور دو كون سي بور سا كو جيزو كيما كان يسوع المسيح يبويد فلاس كان غادي يفهم عند إلا وكذو سيت مدينة جيروزالم كان غادي يفهم غار فران هذه اللي ذسفل ينكملن ينكملن فران نمكن عندي زدغن وث إسرائيل يوكني الدين ذو ذي غران يمرني الشريعة تفهمن باللي ذو ذم نسيدي ربي ذي المقصود نسيدي ربي يوكن المسيحيين هذيك الذنوب غاف ثالثة أك مرة ذي زوير سقوث إسرائيل فكان يوكن هذا المكتين باللي المسيح ذنتا إذا سفل يدرن نياد ثلاثة نمذيان نسرسو نفسن أو كذا دهانا يوكن سيدي ربي غادي يافو دنوفات سيدي ربي غادي يافو دنوفات يبويد غفاث إسرائيل هذا السرس نفس نسن غاف إلاويين هذا السرس غاف سفل نفس نسن هاد قرين دنوفات نواث إسرائيل ذغا قشان كي قاروا ولا نسيدي ربي هذا قشان قلواشني غار فران نمكان عندي تنجمان وث إسرائيل المسيح يبوي الدنوفات النغ يروح فران نمكان يروح فارون اردود منون ظروف اهار فران يوكن اذي تسون في كذا السفل غاف ثالثا او كمران السان ولاش الحساب ذي العقاب ذكوين إجلان ذي يسوع المسيح المين المسيح يبوين دنوفاتيك أنولي ذاني غسرسون نفسن ماشي كان ذي الإشارة ماشي كان ذا قرين دنوفاتنا ذي تاوليك استخدم سيدي ربي يوكن هذي يافون دنوفاتي وث إسرائيل لما نان ذاني ذي تساوي يوكن هذي السرس الفركة pour communiquer la bénédiction l'imposition des mains السروسو نفسن غافي مذانن يوكني الدرس البركة غافين نغافتين فيذيك ذا زلط نبلا شك حشاوين يتسوفاركن يكزمرن أذي فارك إن كوني غسان أسكن تسوفارك يقار دول سيدي ربي نكوني تسوفارك سمكون البركة ذيك جنوال كيما كسان سالحق تزمرتي وكنا نزال غافت مثلا تسمثين أمين دونك نسا تزمرت يوكني ان فارك ان ولي كان غار جوناز ذي خلقيت تكتفت من زوث 48 سي 14 16 لما نا يعقوب ضغا يعقوب يسرسي فاسنيس اي فوس غاف افراهيم وين مزين يسرسي فوسيس زلمان غاف مناسي اقلان ذا منزو إل بني ضغا يفورك يوسف يناس جديك أبراهام ذفاك إسحاق أي شن l'Aziz Zdath nous m'enlève si d'arbier sous le regard de Dieu, que Dieu mon berger depuis ma naissance jusqu'à aujourd'hui, que l'ange qui m'a délivré de tout mal bénisse ces garçons. La neyas adrsflach admichti qu'on se souvienne de moi comme on se souvient d'Abraham et de Mchtim, à qui de Mchtim Abraham Dvavan Ishaq. Adson derrière Swatas. يعقوب غارتا قرا انتو ذرتينس يفورك اراو ان يوسف يفوركيثن ايشتاكي كان جوست ذم ذيا يوكن ادنا رسل الاخبار باللي نسا نكوني غسا اكني قلا ذي هذا قديم نسا غسا نكوني الحق ذي هذا جديد يوكن نسر سيفسننا يوذ من البركه يوكن يا تشوف اركن وثمثن او تيستمثين
أنو قم نشولك Alléluia. Donc, ad communiquer, c'est communiquer la bénédiction. يوكن إلى فون دنوفات يوكن يغد نسرس الفاركة نغنسولي الفاركة غفت مثلا تسمثين أدنوغال غار نمبر 26 22 23 إناك مويز fait ce que le Seigneur a commandé. موسى يخدم أين كنيس ديومر سيدي ربي يدمد يشوع يسرسيث الزدات نمقدم إليازار ذو ذوذ نواث إسرائيل يسرسي فالسنيس في اللاس ضغايف كاش الحكم ذو مكانينس على حساب الله مرج ديومر سيدي ربي اسم كثير دوتيرونوم 34 9 يشوع ميس النون يتشور ذا الروح القدس وكذا الحكمه إناس يشوع ميس النون يتشور ذا الروح أكذا الحكمه نا الروح الحكمه انواع ذا شو ذا الروح كاين الحكمه ذا الروح القدس بيان سور ما يقرد يتكمل يقرد وان سيدي ربي خطر كار أخطر موسى يسرسي فاسنيس في اللاس لو فان دي موسى ويسرساري فاسنيس غاف يشوع غيثيلي يشوع ويتشرر ذا الروح سيدي ربي السين إمذيان إدفكي غفين يعنان أسيروسو نفسن إيوشو إيوكن أدي يفقس سيدي ربي ستزمرث وين أريد ذون الشغل سي بور communiquer c'est pour établir dans le ministère ذو ذم وستلاثا نسرسو نفسن لان إلى فون دنوفاث يلا وكيني غاد نسيو لي البركه ثلان الحاجه نظن ذي لا هذا اقديم بيان سور فاي قد هضر باسكو هاد نولي هذا شو ديقرا هو نسيد ربي ذي هذا جد ايواشو ايولاعين ذس فدي بويد دي اختار سيدي ربي الشغل ان بلا شك ذوين اكسو فاركن اري فاركن ماشي ضويض وين دي تساول اري سي اري فاركن وين مودي يساول سيدي ربي رسوني فسن اكيد نيغي وكن هذه كسي دار بدنوفات يوكن أدن الطفل الفركة ما دينا الفركة كي الفركة أما ذي تفكا أما ذي الشين أما ذي الروح الفركة نسي دار بين ذي ثلاثة فرانيث ويسمى كي نغثا ثغرقيث نغلمو بينيه ذي ثلاثة ثغرقيث نغثا فرانيث سذوكل أما ذي الفركة ذي الروح أما ذي الفركة ذي الشين أما ذي الفركة ذي تفكا ما ينقرد سيدي ربي تشوف ركم الا قد زرب باللي الفغين سيدي ربي ذي المقصودين سوا كنا كيفارك ذكوا شو ذي تفكاينك اكيفارك ذي الشينك وكيفارك ذي ثروحتينك ويزمير ربينك غادي يبارك كان الروح ربي يزرع حواجد ربي غادي يبارك بلا شك ما دينين كوني ذي هذا جديد باللي نتشوف بارك بغي غاديني غير الانجليز باللي نتشوف بارك اما ذي تفكا اما ذي الشين اما ذي ثروحت نمسفهم فوالا بيان هكا سنتينيم ايوا ثمثن تيسمثين غير جوست داني ذي هذا قديمه تهضر غفاين يانان دهنايكي ماشي كان دا سورسوني فاسن لما نذاني نونكسيون دويل ستادير ما دي سيرس ما الا يون يمد يساول سيدي ربي يوكني هذه سمير الزيت اغا في دي تساول دانا نولي انشتاكي تشون فكد يوكليد اتسمير فلاس الزيت ان في او كذو مقدم نغلاوي اونكسيون رويال بروفيتيك اي ساسير دو تال انولي غنشتكي ذي توفغا تساوي 20 21 تي بروندرا دو سوين دمضي ذا من ارايلين دمضي اذا من اقلان غاف سمحتي غافو كان ذي الزيت ندهانا اتسميرض غاف هارون غاف اشترنس نالفسينس غاف فراوس ذي الفسانسن سوان شتكي توازلن اما ذنوثني اما ذي اشترنسن القذيش سيدي ربي يسوان شتا التوازلن اما ذنوهني اما ذي اشترنسن ايواشو القذيش سيدي ربي وكذي لا هذا قديم هذا ظهر غرس ثكثاث شمويل 13 شمويل يدمد الحيلاني قاذي يكسان زيت ضغا يذهن داود غير وثمثنيس ضغا الروح سيدي ربي يكشم ذي ثوذرت داود سقوسني غارثا قارا صمويل نفير شمويل يساولا سيدي ربي وكان يختار اجليد ويسين ضغا سيدي ربي وصاث يبوين الحيلان ني ذكوا ذيك تساوي الزيت ندهانا سوا سراد يفقن سوا سراد يشاه
هذه اللي شارع زدت بيدا يوالين زدت سيدي ربي باللي ذا الاختيار نسيدي ربي ضغاغي ولا داود ومن بعد يسمار الزيتني ضغاي ناد هو لسيدي ربي مي دمار زدت الزيتني الروح نسيدي ربي يكشم ذي تودرت داود غيرس غاف تودرت داود يناس قسني غارتا قارا يبدل يعني يبدل أروين يلهان بيان سور. Il changea. L'Esprit de l'Éternel saisit David et à partir de ce jour et dans la suite. ثكتفتني قليذن 8 زوث 19 15 16 ينايك ومغلال l'Éternel يلون يناس روح كمل فريديك. كشم روح هارون ظروف زقران ظروف ألمات دمشق. ذينا أتدهنض حزايل ذا قليذن سوريا. تصدر 16 يناس أتدهنض ذاغن يهو جيو ميس نمشي ذا قليل نواث إسرائيل أتدهنض إليشيا ميس نشافات دابل منوا ذنفي ذو مكانينك ذي سنة تصدرينا كي ثين قران نيكي اللي ذن طفرة تكتاف تمزور نيكي اللي ذن 19 أنوالي باللي سيدي ربي يساولاز دين فيلياس فوق فل ما يلان أثياوين سيكني إيوا كان ذي روح هذي ذهن أشاري ذهن هذي ذهن سينيك اللي ذن وذي ذهن يونن في ذو مكان إنس أنوالي ندهن لكن ذي لا ذا قديم تواخذام الاختيار نسيدي ربي شغل نسيدي ربي ذويذ دي سفد سيدي ربي وكني غاديلين ذي مقدمن زداتس نغذن في نغذاني ذاك اللي زدات سيدي ربي فاي كان وكني ادجما غوال ذي تنقطع كذا مسوروث اد نرس الاخبار باللي يالتي كالترار سني فالسن نغدهنا غافالفاض ذي لهذا قديم ذي مكل تيكلت ارار سني فالسن بوين مودي ساول سيدي ربي وين فاد يرى السرسي فالسنيس نوينا كنا مودي ساول سيدي ربي وكذي سمير الزيت غافينا كندي يختار سيدي ربي يلا ثلا الفاكية يا ريزولتا يا دو كونكري نتوالي افدل نتوالي المزيان سيدي ربي غافاكا ذني فايد يتوارسني فالسن ذو قادني فايد فايدك ثمار الزيت الني وكني كان أدنى رسول الأخبار ميم ذي لا ذا قديم ماشي ذا حشكول لما نغث الزمرت سيدي ربي التفاد أينك نخدمن ويذو مودي ساول سيدي ربي ميز دي ساول سيدي ربي غي موسى إيواكني أذي ذهن هارون ذو الرويس تتفان العظيمان سيدي ربي في اللسن ما كني غيش دي الساولة دي السرس يفسنيس غافية شوها تفانت الزمرت سيدي ربي غافية شوها أين ولا ذاني نفين الياس ميك السرس يفسنيس يفان الاختيار سيدي ربي ذن في شامويل ذاني ذي ثوذرت داود فذاني غاونديني وران ذي ثوذرت يقرد ولا سيدي ربي ديما ذي تكتافت نشامويل تمزوروث يناك ميك الزول ميك ذهن أقل ذا مزوارو ساول يناك ينفو plus jamais le même. Inex gossni غيفدل ورقزني. يا ان شونجمون لان الامور تفديلن سكوس ما كان راه درس تادي السير سيدي ربي في الله كيفاش انشتكي الماناس ماشي وغلظ غرا الماناس ماشي تمضرك الغرا الماناس ماشي تيدير غرا تسويني وارن فاك ديني خاص ما لا البركه سيدي ربي في الله خاص ما الا وسيول سيدي ربي في الله لما انا فاك ديني وتم نظره سقولو يركو اركناني غير كل هكا فاك ديني غلو يتسيلي لما انا يلا اسم يسوع المسيح ديم كل تي قلت ندهض شي سميس نتاكد دي نقل اكير غارم كان انسي دغليظ امين نبلا الشك كيما كان له هذا قديم سيدي ربي يختار الى وين خاص ما الا غدون وفي اسرائيل هاد سونا بروبليم هاد الشنط غلين لما انا غدا زلن غالي واري لاوين هذا وين يسفلاني واكن سيدي ربي هذه سمح دنوفا تنسن ايواكن اثني ديال غارم كان عندها اللان إذا نغسا نسايون نمقدم اسميس يسوع المسيح أوري جنرا أوري تنودو مرا ذا مكسنا غير ذا مشافعنا أكا غارثا جرا أمين إذ وكين إذا ربنا ذيم كل تكلت أران ده سيس من يسوع المسيح ذيم كل تكلت أران ده سيذا من يسوع المسيح ربنا ذم كذي وكنا خيافو دنوفتنا وخي سمح سياثنا المسيح يقولنا سيدي ربي يمر موسى إيواكني أذي ذهن شرا الحلاث
جوست كان هكا شرا الحيلات لما ندو غلا اسكو نكوني ذي لهذا جديد نسى الحق نغنسى نغوال سيدي ربي فكاية الحق إوا كنا نذهن الحيلات أواش تكرا دوضا ما فاض روحها درجة بدرجة درجة إوا كان نكس الغلاظ سيجارانا ذاك كان إوا كنا نكس نسم غلاظة راه كان دايا إوا كنا نستخدم راه الأمور كي موح شكول ذي توفغا إكزود 30 26 31 إيناس تدهنض أقيضون نتمليليث إيناس تدهنض الطافلاني فايقارا أرسن دوزان النير أوكد التاويلات العبادة يكمل ذاك السار يتكمل أنوالي ذاكي سيدي ربي يوم رازد يوكن موسى غادي ذهن أقيضون نتمليليث وذي ذهن طافلاني فايدي ترسون دوزان تاويل سويس يقدشن سيدي ربي فجوست كان يوكنا وندنيا بلي اينوكي كانان القديش سيدي ربي ذي هذا قديم اما ذا مذهن اما ذي الحيلات سويس يقدشن ذي هذا قديم ميلاويا تواقد سن يرثن سيدي ربي غار طرف يوكني اذيلين ذي التاويلات يوشو يسوين سيدي ربي سن الشغاله كي يلقى يخدم ذي هذا قديم يوشو إلافو ندنوفات نواثي إسرائيل ذا البركة سويس كيفغا غاثني فارك فغيغا ودينا بلي ربي ذي هذا قديم يقصد ذي فاركة إسرائيل لما نيزرا ما يلا مازال دنوف كارسن خاص يبغى سيدي ربي غادي فارك دنوف ني غاز حباس فاديني القانون كيم السان كوني ذاني نتيدير دي هذا جديد ربي يبغى غا كيفارك انا نقول بلي ربي يبغى كيفارك نبلا الشك ربي يبغى كيفارك ميوكسا نيغوان شتاكي ذي هذا جديد يقارد هو لسيدي ربي il fait concourir toute chose pour le bien de ceux qui aiment يناكي تساوي سيدي ربي كل مره واشو يوين الهاني وذيك حملان فافيك نوال ربي غيستخدم تسواينينك خاص ما الا شمثنت خاص ما الا ديريثنت ثاني تبغي توصلض ربي غيحمليك ربي غادي يستخدم تسواثاكي علما في عينك يرنا غير الفراكينك ادياوي غادي يخدم المجهود ينس ايوا كان كدي سقرف غلارش النعمه ايوا كان غادي يعفو دنوفاتينك ايوا كان غادي يسنكمل شغل يصدق يرنا كيفارك ام كيتشام تواشولتينك موسي ولا نكسي سميس سور ذا الوقت كانت باردية أتي إسرائيل سيدي ربي تقوليس يشوف غثنيد سي مصر ذين 15 يوم من بعد ذيك شمن غار وكال نلواذ سيدي ربي يوجد يمرني سي المرحلة ني نتكلوا غير ثللي سي المرحلة ني لانس دولانا ينذو زاكلو اذيلين ذللين دقم كان إذن دي اختار سيدي ربي لما انا ذات إسرائيل يقرا نظر غير دفير ذات إسرائيل يقرا نظر غير دفير غروة ثان استقرم سيدي ربي يفغان يوكن إسرائيل هذا شنرفين سنة لطون ديه كيمانيس لطون ديه كيمانيس ربي يوجد ديم كل وان ديم كل وقت خاطر اذا نتسان اذا زمان اسميس جيوفا جيري ام غلال ايدي تنوفون بلا شك ويجرى في اسرائيل باسكو يبغى 40 سنه لانه اللي تيدي بوين يبغى السكات في كاثي غريم ايوا اذا تيقرا النظر غير الفير ايوا اذا تنسلا راه يوسيونا السلاني يوسيونا سيدي ربي ورم منا راه فاي الدنيا هذيك الشراي نطرن لما انا فغير هاك الدنيا فهم الدنيا كنت فغوض تاطلظ سيدي ربي ترجوك سيدي ربي ترجوكم اتغلظ ارغورس سيدي ربي ذي اللي في الله كتبورا يعني كي تشوجر هذا في دياغرم سيني مورن سيسم من المسيح وتبار دار الوقت كان وتبار دار الوقت كان اشتكي ولا سيدي له ذا قديم لما نغي وشو نكوني نذا شو نزمرسا ادنيني ذي لا غفين يانان لوموركي وذمكي نغلي شارثك ذي لا ذا قديم ام ميلان صلحان السكين ذي لا جديد فوق في الميلان غنخدم لما راكي فغير جوست ادملات سمكتيها كرات صدارين استغولا طفرات من زوت نواث كورنتوس 3 16 17 انك نور تزري مرا باللي اقلي كون وين ذا فكان نسيدي ربي أور تحصي مرا باللي كون وإذا فكان نسيدي ربي الروح نسيدي ربي الزغ ذقون ما إلا يوني هود أفكان ربي غاثي هود وركن هنيا أخاطر أفكان ربي ذي مقدس ذين تلام كونوي واو أنو إذا فكان نسيدي ربي غسا أشكذ لكيك اختارن
هذا ربي يختارني يا اليوم ديالو دقنا ذي المسيح إوا كنا ذي لين ذا فكان ينس وسمو قولانا غير وين تقارني مثلا قرارا إيمانيك تمسنيك الصفاك القديك أمش تجيض ضياك دينيا ذا فكان نسيد ربي سل قدريك سل كمالانك ذا فكان نسيد ربي ثليض ماشي ذي الحاجة نظن ماشي ذي الحاجة نظن الروح نسيد ربي يزداد ذك يتكمل ثفرة من زوت نواد كورنثوس 6 19 20 أنور تحسي مران باللي ثفكان ون ذا فكان الروح القدس إكزدغن دهون اون دي تشونفك نصغور سيدي ربي إيهين كونوا ماشي ذايلا نيما نون لمنا ذايلا ان سيدي ربي ماشي ذايلا ينو إيمانيون كاين لمنا ذايلا ان سيدي ربي أخاطر يوغي كونيد تكمل دي صدر 29 أخاطر يوغي كونيد سسوما غلين عظمت إيهين سيدي ربي ذي تفكيوين نون ذي تروحين نون إقلان ذايلا نربي أسا ذا شوية نكوني أسا نكوني ذا فكان نسيدي ربي الروح نسيدي ربي يزدغ ذكنا أكن من لا نكوني أسا أخاطر يغنغد السوما غلين نكيني ماشي ذايلا يماني ولا مانا ذايلا بوينا كني إيديوغن الماناس ذايلا نسيدي ربي فضل تسنات نواس كورنثوس 6 16 إنك ذا شو إقلان يجرو فكان نسيدي ربي ذا ربيتنا الكذب أخاطر نكوني ذا فكان نسيدي ربي يدرن زمر ما تكمل ما كان غسل الماضي غير تقرا وكني جوست اد ثبتم قرا من ديما ونبلي ماشي من ولا ذا فكان نسيدي ربي إثلام اسكون كيني يجي غزال وفكانك يقلان ذنك يقلان ذيلا ربي ماشي ذيلينو الروح نسيدي ربي يزدغي السان ذي له ذا جديد ونحواج راه أفكان له أقديم نمسفهم نكوني غاكن من لا غارقاز تمطوث ميالي وندقنا ذي المقام ذا فكان نسيدي ربي أكن من لا ذا جدود نسيدي ربي يالي وندقنا ستورينس سوذ ميس ذا شو في هذا السفا في هذا الدنيا باللي إلا كان نعلم ذي له ذا جديد نكوني ثفكنا ذا الروح يتيقز ذا الروح نسيدي ربي ذا فكان نسيدي ربي لما ناس الروحي ثروحتينو نغثف كينو corps, âme et esprit. Corps, âme et esprit, j'appartiens à Dieu et je suis le temple du Saint-Esprit. ما كنت تسقسيها جوست ذي لهذا قديم يلا ممكن يتسمى أمكان يقدس النزه أكن على le lieu très saint. The truth en réalité le lieu très saint. أنوقفنا le lieu très saint نوقفنا أمكان إني يتوقد النزه ذي فاسني مثلا غلا ذي فاسني مثلا ذي البنين ذا قيضون ذا صغار ذو الزال ذو الذهب اكسترا هكا ذا مكان يلا يريدون يفرقيث ذا مكان داخل نفاكان وني داكور ذي فاسني مثلا نيتي خدم هكا ومن بعد يدد موسى اذا هنيت هكا سيدا منكد ولا زيت غيو غال ذا مكان ينذها يقدس النزه مي فون دي ذا شو قرانا مكان الني ذا مكان يقدس النزه ماشي ذا من الني ماشي ذ موسى الني ماشي ذ زيتني لما انا ذا الروح نسيدي ربيك زدغن دقو مكان الني توفق مين غالا توفقي الى جليس غالا ما يقديني ماشي ذي البني بومثال ماشي تفكيك ماشي تفكيك لما انا خطر الروح نسيدي ربيك لان ذي مقدس لان ذي القدوس الى سان يزدا ذاك دغاك تشيني يراك ذا مكان ذا فكان يقدسن نزه اما رزقيو أما رزقناكم مرة تفكر لو طومب ما ذي له ذاك ذي ميلا جوسيونو مكان ذا يتوقدس نزه يناك شماغورس ومقدس سقرغ أم قدم أم قرآن يباسو سقاس نكون يغسى ذا فكان من الروح نسيدي ربي الروح نسيدي ربي زدغنا اين زمر نكون يغسى سيس ان نروح غارلاش من الرحمه ادي جوب سيدي ربي زاليتنا غيرنا اخي فارك ذي مكون بركه مرقس 16 18 انك تسرسمي فسن ونغا في مضان اذحلون ففرسا من زوت تيموتاوس 5 22 انك سرسو يا راه يفسنيك غاف في مذنن سف غلاقل
وتسكارا ذي دنوفة تنسن كشيني حرجي مانيكا كاز ديق قيم ذا زدقان مكول وين دي تساولن ياليو ديكنا ذاين دي قاروا ولا سيدي ربي نسى الحق نسى تزمرت يوكن ينسرس يفسننا غافي مضان ونزال غافي مضان او اذا ذحلوني مضان او اذا تصوض الايمان ويكني غير ذيك فسني كي قلا ثلاث زمرت لما نذي الايمان انك ذي اسم يسوع المسيح المسفهم بيان لما ننسى الحق نكون نسرس فسننا غافي مضان ذاين دي قار وول سيدي ربي نولي المسيح السان نختيد ذو ذم إلا غير نكون ذي ذم ذي لا هذا جديد خاطر يساد هذا سن كمال لا هذا قديم يسوع المسيح يسحلي إيموضان موغد كان ذا شو دي قار ذي مرقوس 6 5 سواشو سوسروسو نفسن إناك ذكم كان نيغور يزمير ذي يخدم طاس من المعجزات حاشا كرا كان يسرسي فسنيس غاف كراني موضان ضغا حلال يسوع المسيح يستخدم فسنيس يوكن هذي يسحلون إيموضان اي بورتون ذي هذا قديم وجدي تشون في كاران كي دقار ووال نسيد ربي فراتي فراني الحق خاطر ماشي ذا لاوي قلا il n'est pas de Lévite. Il n'est pas membre, il n'est pas de la famille de Lévi. ماشي سي دوا شو تلاوي لا مانا يسات زمرت انت قلا نظهر بي وكذا السرسي فاسنيس غافي مضان ذحلون يوكن هذه فارك يقردان انك وان سيدي ربي ذي مرقوس 10 16 غير سرس غير دمدي اكران يقردان يجري فاسنيس يفور كيثن يسرس فلاسن يفاسنيس. Il est béni en leur imposant les mains. يسوع المسيح يوم رانا غادي نكوني قلانا السان ذي مسيحيين ودرختي تزقلينا ايوا كنا نسر سيفاسنا غافي مضان ذحلون ذا نسيدينا هاتسرسم ذي مرقوس 16 18 هاتسرسم يفسن غافي مضان ذحلون ذاني اسروسو نفسن تنفكد ان كوني قلان دي هذا جديد يوكن اد نطف يوكن اد تفني مثلا ديرس الروح القدس في اللسن غافي مثلا اشتكي يفكاث نولي ذي القديش الرسول 8 13 17 انولي ضغا تصدر 17 هناك ضغا بطرس يوحنا سرسني فسن نسن غافا قالني قومن ضغا تفند الروح سيدي ربي. Acte 8, 17. Alors Pierre et Jean leur imposèrent les mains et ils reçurent le Saint-Esprit. يساند بطرس وكذ يوحنا ماشي من ولا وساند ديالنا المذن المسيح وساند غارت مدينتني سرسني فسن نسن غافا قالني قومن ضغا الروح سيدي ربي يرسد في لسن لقديش الرسول 19 تصدرت في 6 هناك ضغا بولوس يسرس في لسن يفسنيس ضغا الروح القدس يرسد في لسن فذا نهضر السوثلين ذي روح يعني غادي تنبين انولي ذي لا هذا جديد اما ذي المسيح اما ذي المذن سرسن يفسن سنين كوني غساداني نتساولد شو كان مخلفا للشوال اسروسون يفسن ذي لا هذا جديد يتيلين ذا غني القديش الاختيار ما كان دا شو دينا القديش الرسول 6 5 6 هناك الاختيار كي يعجبسنت الى يعجبس الى جليس اختارت اتيان اكتشورن ذا الروح ذا الايمان ذا الروح القدس فيليبوس بروكون نيكانور تيمون بارميناس et Nicolas prosélyte d'Antioche. Ils les présentèrent aux apôtres qui après avoir prié leur imposèrent les mains. l'église اختارت الدياك l'église اختارت وقاذني ادي فدنا الشغل ضغا بوين تنيد اي مضبرن تمزقيدا لي زابوت راري مشقان ضغا ناك اول سيدي ربي وزمن ذا برين بعد ميزولن بليتو ابري زافوار بريي ميزولن سرسن يفسننسن وكلنتني الشغلك ان المذن ميسرسن فوسنسن ايواشو السرسن يفسننسن غافين المذنك أزدن دي تنفك روح القدس يتنفك أزن ديشا إيواشو كان الحكمة تزمرت سيدي ربي أثن تسفد الهيفينس كان يغاثن يعقل وكذوذ باللي تساولن صغور سيدي ربي ذا الاختيار سيدي ربي لقديش الرسل 13 سين نغاثس دارتي 3 ذاك ذا الاختيار بولس وكذ بارناباس Saul et Barnabas. Alors, après avoir jeûné et prié, ils leur imposèrent les mains et les laissèrent partir.
سيدي ربي يناس نرثيين غار طرف بولوس وكذ برناباس الشغل اللي هم هنا مدهكا هكا خدين شغل ضغاينك ضغاين المذن وزمن الظلن سارسن يفسن سن ضغا جنت نروحن تشكيلنت نرنت نجري فسن سيدي ربي لامبوزيسيون دي مان تواخذ مورا ذي العهد الجديد إيويد يدي يختار سيدي ربي أذيلين ذي قداشن أذيلين ذوذ من المسيح غير وكذوذينس l'établissement dans le ministère تنقيط أكي لا ذاني غسرسوني فسن ضد هنا سزيت اون سول فوا هذيك فوستاكي اون سول فوا السرسوني فسن سد هنا نزيت اشتكي داينا والدي يعقوب 5 14 15 انك ما لا يون يراوني عليك انك تسقلنا هذه السيولي مضبر انت مسكيده غزال نفلس هذا ذهن السيس من يسوع المسيح فظليتني جانسيست فظليتني اتسلك موضينني اثيد نقل سي لحاله ما الا يذنب سيدي ربي غاس يسمح ذنوبات ينس سيدي ربي غاس يسمح ذنوبات ينس فهذا كيضا كما فهذا كيضا وتما ربي ما الا يخدم الامور كي ما الا وصايا في الشغل كي في السروسوني فسن فوق ان شاء الله روح نديري غير واشو الفايده نوكدود سيدي ربي دويدي لا نفرها وكنا دول انت قلدان سيدي ربي فلاك كدول انت قلدان سيدي ربي فلاك ون لا هذا كي وكني غن مخلف ماشي دوكي بو امبورت تي كونفيكسيون ما كانوا كنا ذو الصيغه مثلا تسماتين وكني وانت لا رسكويد راي يطفن راي شكون كان دكوذم وشكون تضار دكوذم تاويل ما الا سيدي ربي يسخدميك تسحلاضه موضين سيون الصنف امين ما تراجع لك يسحلوا هذه هاك يسخدم سود مني يسان تاويلات النظام يوكن سيدي ربي غادي يسحلوا يسخي مضاد ضد هناني غير صح ماشي ذوذ من سواسي تسفكين فهميد سي با لا مانيير ماشي سواين تسفكين غير صح لما ندهناني يساغي ديفكا سيدي ربي الايمان يمنى المسيح سواء اشتكي غير دوا البركه يوكدود ان سيدي ربي فرك انتو سولدي وكن نكون ذهنا نفرك اي مثلا الى قس الاجليز انس مخلف غير لو جيست وذم وكذ اين الا الصح لو فون الايمان النغ اللي كان دحقي يقارد يعقوب بورتون انت دي هضرن غافو سورسوني فاسن دهنا انك تظليت نحقي تسا ثزمرت تظليت نحقي تسا ثزمرت ودينارا الزيت نحقي تسا ثزمرت اي لو كان هذا نخلف ايت مثلا ويلا راذي اللي بغا نسيدار بن حارس كان منا ونفارك سيدار بين المي لا مولتيتود المكن من لا غير كليا خاص ذو ما ونمخلف لما نسيون نروح نسيون الزمرت نسيون الحق سيس من يسوع المسيح امين دوا كي ضربينك دوا كي ضربينك ضربينم ويس مخلف راه سيدي ربي كير وراويس ذمي سايت اللي ذا كانينس تزمرتيس ديك ثلا امين الشهداء تمد
ذنوب استيلا بدلي قاضي شكنك زمرنا يا مغلال نفوسك فصلي لكن تبغي غاديني تصلي سنة ويا مغلال لكن تبغي غاديني بدلي من ناس تسمع ساكين بدلي قاضي نفوسك فصلي لكن تبغي غاديني لكن تبغي إلا سبت لي قاضي إذا سميتها بدلي قاضي نفوسك فصلي لكن تبغي غاديني لكن تبغي ولا غاديني تسول الموسيقى بدلي قاضي بدلي قاضي سير مدكس أقدر غورس نفوسك فصلي لكن تبغي غاديني لكن تبغي غاديني